قال جمعة: إن أقوالكم وأفعالكم وتصرفاتكم ومجالسكم وتزكياتكم وصوتياتكم هي من شهدت عليكم حتى باتت لا تخفى للعيان. وإلا هل يمكن أن تفسر لي سبب إعراض أكثر السلفيين عنكم بعد هذا الخلاف، ونفضوا أيديهم منكم حتى خلت مجالسكم، وذلك لما رأوه منكم وعلموه وشاهدوه من مصاحبة المخالفين وتزكيتكم لهم والدفاع عنهم والاجتماع بهم على موائد الذبائح فهم من اتخذوا موقفا منكم ورأوا أعمالكم تكذب أقوالكم. أما نحن فإلى حد الساعة لم نطعن فيكم طعنا صريحا، بل إذا سئلنا عن حضور مجالسكم فغالبا ما نلتزم الصمت خلافا لما تزعمه كذبا وزورا. انتهى كلام جمعة. أولا، اعلم يا دكتور أصلحك الله أن الإجمال لا يصلح في مثل هذا المقام، ولا بد من ذكر التفصيل، فأنت مطالب بذكر هذه الأقوال والأفعال والتصرفات وغيرها منسوبة إلى أصحابها، مع إثبات صحة نسبتها إلى كل واحد، لينظر في كل ذلك هل هو مؤثر في عدالة من تطعن فيهم، أم هي مجرد دعاوى تحتاج إلى بينات وبراهين. وكان الأولى بك لو كنت سالكا سبيل أهل العلم والجادة لكتبت كتابات باسمك مفصلة فيها حجج ودلائل على دعاويك منقولة من مقالات وكتب وخطب ومحاضرات من طعنت في منهجهم وحذرت منهم، كما هي طريقة علمائنا في الرد على المخالف، لكن لم يحصل شيء من ذلك. ومن المضحكات المبكيات أن أحدهم طلب من أزهر على حسابه في تويتر فقائلا نطلب أمرا واحدا ووحيدا شيخنا الكريم: ما هي المسائل المنهجية التي خالف فيها المشايخ، وما الأدلة على أنهم خالفوا فيها؟ فعندما تظهر وتوضح وتبين ولا يستجيب البعض فهناك يسمون بالصعافقة والمخذلين والمميعين فأجابه أزهر قائلا: سأبينها إن شاء الله بعد مناصحتنا لهم، نسأل الله أن يصلحنا جميعا. أي على طريقة اعتقد ثم استدل، يعني تقوم كل هذه الحملة لإسقاط خيرة مشايخ السلفيين في الجزائر والأدلة لم تبين بعد، وأنها ستأتي نسيئة. إنه العبث العلمي والمنهجي يا جمعة، فاتقوا الله في الدعوة السلفية. ثانيا، من آثار هذا الاضطراب العلمي والمنهجي ذكرك لهذا الكلام، فبدل أن تسوق أدلة على إحكامك الجائرة على إخوانك ورحت تستدل بأمر ليس دليلا على المطلوب ولا أمارة على معرفة الحق والصواب، فقلت: وإلا هل يمكن أن تفسر لي سبب إعراض أكثر السلفيين عنكم بعد هذا الخلاف ونفضوا أيديهم منكم حتى خلت مجالسكم؟ انتهى كلام جمعة. نعم، لقد نفر كثير من الشباب من المشايخ الذين طعنت فيهم، لأنهم سمعوا منك تجريحا شديدا وطعنا صريحا وأشياء فظيعة تقدح في الدين والعدالة، فأوغرت صدورهم وملأت قلوبهم حنقا وبغضا وزعزعت ثقتهم فيهم، لأنهم يحسنون بك الظن ويثقون بك ولا يتصورون أن مثلك يقدم على أمر خطير وعظيم من غير دليل ولا حجة. وزاد اغترارهم بك لما زعمت أول الأمر أن الشيخ ربيعا قرأ أو قرأت عليه أوراقك وصححها وأيدها. لكن ثق يا دكتور أن غشاوة هذا الاغترار لن تدوم بإذن الله طويلا، وستنقشع عن الأعين وسينجلي غبار الفتنة، ويدرك من انطلت عليه شبهتك ويعلم أن كلامك كان عاريا من الحجة والبرهان،
وأنك خدعتهم بتمسحك بالعلماء، ولم تظهر في حقيقة الأمر سوى بتأييد من الدكتور محمد بن هادي المدخلي هداه الله، الذي التقيتم معه في حربكم الشعواء على السلفيين، فناصركم وكتب تزكية لكم بخط يده. وأما من هم أجل وأكبر منه كالشيخ ربيع والشيخ عبيد حفظهم الله، فلم تفلح في نيل تزكية منهما لمشروعك الخاسر، ولم تنجح في مخادعتهما. فأنت إن كنت فرحت بإعراض أكثر السلفيين عن مشايخ الإصلاح كما تزعم ونفورهم من مجالسهم، ألا تخشى أن يكون جزاؤك أن يعرض عنك العلماء الكبار وينفروا من الجلوس معك وينفروا من الجلوس إليك؟ فإن الجزاء من جنس العمل، والله يعاملك بنقيض قصدك، فاللهم تولنا برحمتك. ثم إنه من المؤسف جدا أن تورد علي مثل هذا الكلام وأنت تعلم أن الحق لا يعرف بالرجال ولا يحتج عليه بالكثرة. فهب أن أكثر السلفيين كما قلت انفضوا عن المشايخ الذين طعنت فيهم، فهل هذا يعني أننا مبطلون وعلى غير الحق مقيمون؟ وأنت تعلم أن من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من يأتي يوم القيامة وليس معه أحد، أي أن الناس كلهم نفروا منه ولم يصدقوا أحد. وقد تكلم الإمام الذهلي قديما في الإمام البخاري ورماه ببدعة اللفظ فانفض عنه الناس، ولم يعد يجلس إليه أحد، ولم يبقى معه في نيسابور غير تلميذه الوفي مسلم بن الحجاج النيسابوري، ثم خرج منها ومات رحمه الله وحيدا بعيدا بضواحي بخارى. فهل فهم أحد أن البخاري مجروح ومخالف للحق؟ فانتبه يا دكتور، ولا تدع الهوى يسوقك إلى تضييع معايير الحق الصحيحة. ثالثا، وهي ثالثة الأثافي، قولك: أما نحن فإلى حد الساعة لم نطعن فيكم طعنا صريحا، بل إذا سئلنا عن حضور مجالسكم فغالبا ما نلتزم الصمت خلافا لما تزعمه كذبا وزورا. انتهى كلام جمعة. أما هذه فحكايتها تغني عن الرد عليها كما يقال، وهي كذب صريح يشهد عليه كل من حضر جلساتك في حيك وفي غيره، ولهذا استغربوا هذه الجملة منك أشد الاستغراب، وتعجبوا منها أشد العجب، وكانت سببا في توبة بعضهم عن غفلتهم ورجوعهم عن تصديق حماقاتك. لكن لا أراه إلا أنك بليت بما رميت به غيرك ظلما وبهتانا، حيث إنه كما سهل عليك رمي غيرك بالكذب مرارا، فأنت تقع في كذب مكشوف جهارا نهارا. نسأل الله الستر والعافية. طبعا إلا إذا صار لكلمة الطعن معنى عندك يختلف عن المتعارف عليه عند الناس، فهذا أمر آخر، كحكاية الطعون في بيان الشيخ عز الدين. فليتك توضح للناس معنى كلمة طعن في قاموسك حتى يفهم عنك كلامك ومرادك منها. فقد علت أصوات في هذه الفتنة تسمي كل رد على فسادك وخزعبلاتك أو نقد لك أو لمن معك طعنا، إنه بحق إرهاب فكري جديد.